يو السلام عليكم خاوتي، معكم اكرم وانيس في vlog جديد. كما راكم تشوفوا اليوم رانا في la nature في منطقة الزان ولاية جيجل. bien sûr هذه المنطقة خاوتي انا jamais جيت ليها صراحة، c'est la première fois اللي نجي لهاد البلاصة، proposaوها علينا الجماعة. خاوتي واش راح نقول لكم، ان شاء الله استمتعوا معنا في هذا الفيديو ان شاء الله. برك بزاف شباب وهذه منطقة الزان هضروا عليها بزاف في القنوات الجزائرية كما نقولوا. حنا la première fois نجيو لهنا، ما كنا نعرفوها نسمعوا بها، mais la première fois نجيو ليها. bon قبل ما نبداو خاوتي la vidéo كاين واحد النقطة برك نهضروها. كاين بزاف قالوا لنا علاش تبدلوا اللهجة تاعكم نتوما جواجله هضروا بالجيجليه. خاوتي normalement هذه تخموا فيها باينة، ما على باليش انا normalement ما تزعفوش، puisque حنا ما كانش اللي يتفرجونا ماشي غير من جيجل، كاين اللي même برا الجزائر راهم يتفرجونا، donc c'est obligé نبدل شوية اللهجة. طيح باللهجة تاع مانيش نطيح jamais، راني جيجلي و fier. نهضروا باش يفهمونا كامل. voilà هذه هي. وكاينه النقطة تاع la qualité ثاني، réclamو la qualité عيانه المرة هذه. normalement la qualité راهي top، راهي مليحة، وهذه هي. هذا واش نقول لكم، تبعوا معنا ال vlog حتى الاخر وان شاء الله يعجبكم. ورانا نتعلموا كيما يقولوا. bon خاوتي الجماعة راهم هبطوا قبلنا، راهم نحوسوا على بلاصة باش نريحوا فيها. كما راكم تشوفوا خاوتي هذه هي البيئة، la nature شابه بزاف بلا ما نهضر، شابه يعني كي نقول لكم شابه شابه تاع الصح، ننصحكم تجيو ليها. وهذه هي، رانا هابطين نشوفوا كاش بلاصة نريحوا فيها. أوه! رانا جايين. شوفوا يا خالتي كاين المياه الطبيعية، شلالات، la nature شابه بزاف. وصلت منين كاين الجماعة راهم خيروا هاد البلاصة، ما على باليش علاش راهم هنايا. هيا l'équipe والتما رايح يتفكر الظروف ويقول يا حليل لو كان اصحاب الراس راح ندمرو، قول لي وعلا. والله يا خوتي غير باردين باردين بزاف، الماء تاع الجبل. oui رانا نديكوفريو. ويا خوتي هذا الشجر normalement عليه سماو البلاصة هذه، normalement سموه شجر الزان، c'est pour ça سماو البلاصة هذه الزان. راكم تشوفوه طويل، هذا شجر طويل ويجي باهي، من بين اطول انواع الاشجار، معروفة ومشهوره بهذه البلاصة، اسمها غابه الزان. bon خاوتي كما راكم تشوفوا هكذا رانا كملنا الغدا تاعنا بصحتنا بصحتنا. كاينه حاجة خاوتي، ماذا بكم كي تروحوا لكاش بلاصة normalement باينة ال déchets اللي تجيبوه معاكم تردوه معاكم باينة. هذه حنا la nature هذه هي ما خوتي راني découvrيت واحد من هذوك تاع النينجا، او يدير هنايا في الكونغ فو. اسمع ديرنا كاطا تشوف تاع ما تهضرش ما يهضرش. من انتم خصنا صراحة نكتشفوا ونشوفوا ما حي. اكتشفوا. اسمع كاين وفجأة المغامرة، ها؟ هذه السقط. يا ودي شوف اللي لعب مع الغابة بكا. انا حساب دوم فرحك. ايوا انا كيفاش نفوت؟ تطويل بزاف. Bon خاوتي كما راكم تشوفوا رانا رايحين دوكا، رانا كملنا الجولة، ضربنا دوره خفيفة هنايا في الزان. Bien sûr كما قلنا لكم الشيء اللي تجيبوه معاكم ماذا بكم تدوه معاكم، لازم تخليو البلاصة نقية. هذه هي الجولة تاع اليوم. قلنا لكم يا خاوتي رانا كملنا ال vlog، درنا حاجة خفيفة، جولة خفيفة، نعتنا لكم شوية هذه البلاصة المناظر تاعها هي باهيه كما يقولوا. خاوتي نصحوا surtout les familles يجيو لهاد البلاصة، parce que ما كان حتى واحد غير نتوما و la nature، ما كان والو. كيبا تجي اللي يحب يجي profiter هنايا، ياكل ولا ما باليش يلعب ولا يجيب ولادو يجي soulager. هذه هي دور ال vlog تاع اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم، ان شاء الله تكون عجبكم هذه البلاصة. ما تنساوناش like، abonner في la chaîne YouTube تاعنا. هذه هي la vidéo تاع اليوم. Voilà خوتي دعمونا ان شاء الله تبارطاجيو هذه la vidéo. وهذه هي. هاي تهلاو في رواحكم.